مرحبا بكم والف مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غيكون على شكل خريجه مع الاخ كيمو ارت صاحب قناه كيمو ارت اللي من هذا المنبر. ان شاء الله غادي تدعموا وغادي توقفوا معاه بلي زابوني بالدعم ان شاء الله. مازال يلاه في البدايه ديالو على شكل فلوقات وهذا ان شاء الله. الصديق والاخ اللي هاد الاعراض على حسابه، هاد الخريجه اللي غتكون تقليديه مازال غتشوفوا معنا كيفاش غادي نسيطروا، كيفاش غادي نخديوها، كيفاش غادي نعيشوا هذا النهار هذا اللي واعر في الاجواء هادو. هاد البلاصه هادي اللي ما عارفاش الناس بزاف راه هي تيقولوا لها بوركراك، هنايا غير قريبه للجبال. مرحبا بالاخوان كاملين اللي بغا يجي ولا يتسارى مع راسو، كاين الامن كاين الامان، يعني تسارى مع راسك في بيت ما عندكش غرام المشكل. خويا كريم تحياتي ليك. تحيه خويا مصطفى، الله يحفظك يا يا خويا خويا، الله كريم. يعز بك. دير الاجواء. الحمد لله خويا، كنشكركم بعدا على هاد المتابعات ديالكم وعلى هاد السند اللي كتقدموا لينا. كنقدم كلمات شكر لكاع المتتبعين، الاخ مصطفى اللي هو البروفيسور، قناه البروفيسور اللي قدموا لي الدعم من القنوات ديالهم، والشكر للناس اللي غادي يضافوا ان شاء الله الى هادشي الا بغاو، فضلا وليس امرا. هذا فضلا وليس امرا ان شاء الله. وكما قال لكم خويا مصطفى، جينا هذا النهار هذا هاد المنطقه هذه سميتها بوركراك تابعه لعيش بالقاسم مدينه تيفوت. منطقه جميله صراحه، كتشوفوا معايا تنوع في الطبيعه، كاين هضاب، كاين واد، كاين جبال. ما عمرش الواد، مازال ما عمرش الواد حيت هاد العام هذا الشتا قليل، ما كانش كثير راه تكون الشتا. وكاين الحوت. دابا غادي ان شاء الله غادي نطلقوا الصناره، غيوريكم كيفاش تصيدوا الصناره، ان كيفاش شاء الله تقادوا نوريكم الصناره، كيفاش تقادوا السنينه، ونوريكم كيفاش تجبدوا الدود. ضروري نوريكم كيفاش تجبدوا الدود، البلاصه كيفاش باش تعرفوا راه كاين دود. ما جايبين معنا حتى شي حاجه زعما ولا شي حنا سبونطاني عفويين واحد جايين الدرجه. عفويين. غنجيو ان شاء الله نقلبوا الدود غير في الارض، كيفاش غيتركب، كيفاش غترمس الصناره، الحوتات ان شاء الله ملي غنشدوهم كيفاش غادي تدوز الامور. المهم نتوما خليوكم معنا، ما بغيتش نحرق المراحل، خليوكم معنا غتشوفوا داكشي، غتشوفوا العفويه في الطبيعه، كيفاش الغديوه غتطلع. الغديوه غتكون عباره على غير شويه ان شاء الله وشي مستملحات بحال هكايا، ونتمنوا ان شاء الله يا اخويا مصطفى غنقاطعك. الشكر الكبير غيرجع للاخ مصطفى، لانه هو اول من غادي يقترح لي الفكره ديال القناه على اليوتيوب. مرحبا. لان انا بحكم انني كنت كندير خرجات للطبيعه لجميع المناطق في المغرب، مشيت ليها، مشيت للشمال، مشيت للجنوب، مشيت للشرق، مشيت ما خليت فين مشيت. هو اقترح لي الفكره، قال لي انت كتخرج علاش ما ديرش فيديوهات، دير قناه تبقى تبارطاجي مع الناس. الناس كتعجبهم الطبيعه، كيبغيو يشوفوا مناطق جديده، كيبغيو يكتشفوا المغرب الجميل، وهذا الشيء اللي خلاني انا نلتجئ لهذا الشيء هذا. مزيان. ونتمنى ان شاء الله ما يكون التوفيق ويعجبكم المحتوى، وشكرا لكم. لكم. كاين الناس تعجبهم المحتوى ديال الطبيعه، كاين اللي كيبغي معلومات، كاين اللي يبغي يشوف واحد البلاصه مثلا هو باغي يمشي ليها وخايف تيقول هاد الناس هادو ربما ما تكونش مامنه وهادو. انا كنقول لهم هاد البلايص هادو بحال هادو اللي مشى ليهم الاخ كيمو ارت، هادو زعما بلايص يعني موثوقين، بنادم يمشي مع عائلته، بنادم اللي كان مبلي وهذا يعني تمشي ترتاح دوز حتى شهر تمايا. كاينين الناس عاوتاني هنايا ساكنين، ماشي زعما ما ساكنينش، وهما بعاد يعني ما تيخصك شي ما ولا تيخص شي حاجه تمشي تلحق عليهم تطلب منهم هذا، يعني تيقدموا لك يد المساعده. والاخوان كاملين نتوما ما تبخلوش علينا بديك اللايك لايك ان شاء الله، وتابوناو مع خويا كريم. وتحياتي لكم، كنشكركم بزاف والسلام عليكم. السلام عليكم، تحياتي للجميع، مرحبا بكم في نهار جميل في الطبيعة واد بوركراك. تحياتي لكم كاملين، تحياتي للمتتبعين ديال كيمو ارت. هنا كما كتشوفوا الواد راه عامر، كاين المياه وكاين الخضورية وكاين الاخوان كاملين هنايا، يعني في خرجه يعني طبيعيه استثنائيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نحطوكم معانا في هذه الخريجه. كيمو ارت صباح الخير، تحياتي ليك، كيف الحال، ماذا تصنع؟ صيادة السمك ان شاء الله. فعلا تحياتي لكم الخوت، بقاو معنا غادي ان شاء الله يكون واحد النهار زويون مع الاخ بروفيسور، وان شاء الله غيكون غير الخير ان شاء الله. مرحبا. الناس اللي ما تعرفش تصايب الصناره، المراحل ديالها
كما تشوفوا غادا تركب لك صايبه ان شاء الله هي الاولى. تركب لك صايبه 3. هانتوما الاخوان اللي ما تعرفش القصبه غنمشيو دابا نركبوا الموليني ان شاء الله الرحمن الرحيم. يعني كاين الحوت على ما شفت انايا في الدخله، كاين الحوت. هانتوما نقرب لكم شويه. ضروري كيصيدوا ضروري المقص ديال الظفار وموس. ضروري الظفار تيخدم غير السبيب. فوالا الحويصه هذه كتكون جايه معاك التقالات، السنارات، السيك، الربالات. هانتوما معايا واخا هاد السنارات عندي قدامين شويه راه كاين فيهم اللي صدات، ولكن قضيه الغرض ماشي مشكل. كاين الفرشيه، كاين اشكال وانواع. الموليني كما كتشوفوا كاين اشكال وانواع حتى هما على حساب فين غتصيد وشنو غتصيد، على حساب البلاصه، الغرق، البعد. كاين الموليني الكبير ديال البحر وكاين الصغير ديال الواد، على حساب القصبه اللي عندك. دابا ديال الواد فين هي اللي غنخدموا بها ان شاء الله؟ الصغير دابا ديال الواد صغير. القصبه اللي جايب ديال الواد. سير على بركه الله. عشاق الصيد تحياتي لكم كاملين. نتمنى تزوروا هذه المنطقه هذه ديال بوركراك، يعني راه معروفه وكاينه واحد الجو اللي رائع، واحد الناس هنايا اللي طيبين. يعني هنايا تقدر تريبي، تقدر تبات، يعني ما كاين لا خوف، الامن والامان. هنايا تقدر تبات حتى شهر ما عندكش مشكل. احتاجيتي شي حاجه تطلع عند هاد الناس، يعني تا هما تيعاونوا باش ما طلع. هذا راكم عارفين الناس الباديه والناس ديال هذا، تحياتي ليهم. اسمح لي اخي مصطفى، السبيب ملي تبغي دوزو قرب لي هنا باش يشوف. السبيب ديما ملي كيبغي يدوز باش ماشي حتى تركب السنارات وعاد تبدا تقطع وتعاود، كيدوز من هادي راه الفران، هذا الفران ديالو ما خصوش يجي من مور الفران، خصو يجي في وسط الفران. فوالا يعني السبيب خصو يخرج من هنا. هانتوما لاحظوا مزيان من هنا، ها الفران خصو يخرج من هنا. علاش؟ باش ملي غندير الفران، ملي كنبدا انا ندور مولين يطلع، ها منين كيطلع هو وي هنا كيطلع. وي الا ما درتش الفران ودوزتو من الجهه الاخرى لاحظوا معايا تقول ما غاديش تبقى تطلع، غادي تخبي لي السبيب وغنخسر كلشي. اذا كما قلنا كيدوز من هنا. هادي كنبقاو السبيب ديالنا كندوزوه في هاد هاي بيتيكات خواتم باب وحده. نتمنى ان شاء الله يكون الخير، نلقاو شي نجيو مع شي اول سمكه. اهداء لكل المتتبعين في اخر اوكي. بعد ما دوزنا السبيب ديالنا كنمشيو كنديرو السنار. اوكي انا نورمالمون كندير جوج سنارات وتقال مزيان. غالبا غادي نصيد الدب. وي المنطقه هذه هنايا كما كتشوفوا باش غادي تجيب في القناه سير. يلا خليكم معنا. ايوا نرجعوا عاوتاني عند كريمو ارت نشوفوا الصنانار كيفاش. تحياتي كريمو، مرحله جديده عاوتاني هي تركاب الصناره. السبيب ما كناخذوش طويل بزاف، واحد شويه، واحد 20 سنتيم تقريبا ولا 30، لان غيتقطع من بعد. ديك الساعه ملي كنصايبو عاد كناخذ الحجم ديالو اللي بغيتي. كناخذ السناره، كاينه السناره اللي فيها تقبه بحال هكا وكاينه اللي ما فيهاش تقبه. وي تكون سامبل. هذه فيها التقبه، كنخشيو السبيب في التقبه نجروه واحد شويه، ناخذوها. نتوما شوفوا السبيب كيبان مع السناره هنا، ناخذو الجهه الاخرى هذه كنعكسوها مع السبيب، يعني وحده غادا عكس وحده غادا اليمين، نخليو واحد الطريق خارج، كنجمعهم بجوج، ناخذ السبيب وكنقلبو. وي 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 والله ديالك يا سيدي. المغاربه نتوما درت واحد 5 ولا 6 الاخوان راه كيضحكوا علينا ليه ما ندويش عليهم. دابا حنا المغاربه ملي كنسمعوا التقبه
حنا تنسمعوا التقوى العقل ديالهم موسخ. هما كناخذوا هاد السبيب هذا وكنجروا هاد الجزء هذا اللي خلينا خارج منه من الفوق ماشي اللي من تحت، كنجروه. وي هاد اللقطه هادي هي كلشي عاوتاني. ملي كنجروه قربوا معايا تشوفوا السبيب كيفاش كيشد هنا خلاص ديال السنة. وي بلاتي وي شايف وي هنا كنحيدوا هاد الجزء هذا التحتاني باش ما يقيسش في الحوته، ما خصهاش يجيها شي حاجه تقيسها لأن تجري هنا غادي عليها. تركب الدودة. كنحيدوا هاد الطريف هذا، هذاك الطريف الا بقى تيقيس الحوته تينغزها تيجري عليها، ما تخليهاش تاكل الطعم. وهذه هي السنينيرة ديالنا. هاد السنارة هادي غادي تركب في السبيب اللي خلينا في البصبة، السبيب اللي خارج من المول. نخلي الجزء ديال السنارة الأولى اللي كنصايب هنايا في الآخر كتجي تقالة. باللي كتهبط كتجي تقالة اللي كتهبط من السنارة الأولى. من بعد واحد شوية هنا مثلا غندير السنارة الثانية اللي هي هادي. نوريكم كيفاش كيلصق السبيب مع السبيب، كيفاش غيلصق السبيب مع السبيب. ناخذوا هاد الجزء الصغير ديال السبيب اللي لازقه فيه السناره مع السبيب الكبير نلاقيهم بجوج، ندير بحال غنعيد هكا كنلصقهم هكا. تكون واحد الدائره، شوف تكون واحد الدائره. ناخذ هاد الجزء كنفتحو شتي السبيب مزيان، غير دور مزيان واحد 4 ولا 5 ديال المرات. غتخلي واحد البلاصه من غيدوز السبيب. باش كندوز من هنا كندوز السبيب اللي فيه السناره هذا، وندوز السبيب اللي بقى ليا من تحت غنركب فيه السناره اخرى وتقالة. وي باش تشوفوا مزيان. السبيب اللي فيه السناره داز وغيدوز السبيب الاخر اللي غتركب فيه السناره الثانيه وتقالة، يعني الجزء التحتاني. كنجرو مزيان حتى كيتقاد مع الاخر. ناخذ الطرف هنا وانا كنبقى شاد هذيك البلاصه اللي فتلت ما نطلقهاش، نشدهم بجوج بما كيتقادوا وكنجر بحال غادي نعقد هكا. ندير واحد شويه ديال الدفال ولا الماء ولا وكنجر. صعيبه هاد المرحله ولكن خصها شويه الممارسه باش كتجر السبيب كيموت مع خوه ما كيبقاش يعاود يتحل نهائيا. هنا ملي كنسالي كناخذ كل جزء بوحدو ونجر هذا الجزء نجر هذا الجزء. فهمتوني؟ ما فهمتي والو خويا مصطفى؟ لا معاك انا راه كتحمقني هذه، ولكن راه هذه هي الربطه عمرها ما غتحل لك نهائيا. هذيك الربطه خاصها كتجي غير صغيره. وهذه هي الطريقه الخوت. وفي الاخر غنزيد وحده اخرى بحال هادي وغنزيد التقاله وغادي نمشي للوحه البصيبه ديالي وخليكم معايا حتى نمشي للوحه البصيبه واجيو تبعوني. يا مرحبا. وي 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 دابا ناضيه. نمشيو هذه السناره الاولى. السناره الاولى السناره الثانيه كتبعثهم على غدياتهم باش متلاقاش. تقادر تيجي تقالات تقال يا خويا. دابا خوت نمشيو نشوفو الدود.